كتمشي la salle باش تريني، كيبان لك شي واحد الفورما ديالو زوينه، كتجي عنده، كيفاش درتي ليها؟ شنو السر ديال انك درتي هاد الفورما؟ وشنو المعلومات اللي غتعطيني اللي غيخليوني نوصل لهاد الشيء؟ اولا كتشوف شي واحد عنده business ديالو خدام، كتجي عنده كتقول ليه فيدني اولا عطيني معلومات باش حتى انا ندير la même chose. المعلومات بوحدهم ما عمرهم غادي يفيدوك باش دير شي حاجه. كون كانوا المعلومات هما اللي تيخليو اي واحد ينجح، كون اي واحد عنده smartphone وجوجل غادي ينجح في حياته وغينجح في اي حاجة بغى يديرها. par contre plan d'action هو اللي تيخليك توصل لحاجة ودير الحاجة وتنجح فيها. يعني فعوض ما تعمر راسك بزاف ديال المعلومات على اي حاجه، شد ورقة وستيلو ودير un plan d'action. شنو هما هاد les choses اللي غيخصني نتعلم باش نبدا في هاد l'action وباش ناخذ هاد البادرة هادي؟ يعني ما تمشيش تعمر راسك ب 700 الف حاجة ديال les informations alors que انت مازال ما عمرك درتي حتى شي اكسيون بسيطه. حاول تمشي تقلب على شنو هما les choses اللي غيخصك دير غير باش تاخذ l'action الاولى، ومن بعد بقى غادي. ما تحاولش تكون perfectionniste، بدا وديك الساعة غادي تتعلم.